ايه ده؟ ليه كده بتضربها ليه؟ انا مش فاهم حاجة. انتوا مش دلوقتي كنتوا بتتخانقوا يا جدعان؟ سابها وراح الشغل احسن برضو عشان ما يتخانقوش. يا نهار ابيض، بتخونك مع واحد اسمر؟ خرب بيتك. اتصدم، والله كلنا اتصدمنا. اوبا، انت لسه هتلعبوا ملاكمة؟ هرب منك، شفت؟ لا كده تستاهل الضرب جامد. هتولدي؟ يا نهار ايه المية دي كلها؟ انت حامل في حوض سمك ولا ايه؟ اجروا على المستشفى. ايه ده؟ 1200 دكتور ما شاء الله. جوزها جدع برضو رغم ان اللي هي عملته ما سابهاش. يا سلام. شبه مين؟ شبه مين ده؟ طب زعلت ليه؟ دي جابت ولد شبهك. انت كنت عايزه شبه الراجل التاني عشان غني يعني عشان غني يعني وكده. اوه احنا دخلنا الفيديوهات في بعض لا مش هو ده الغني، الغني التاني يا نهار ابيض.